Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. دونك اليوم غادي نكملوا ولا غادي نبداو سيكونس جديده. دونك حاولت انني نتافونسا معكم. ممكن غير تخليو لي في لي كومونتير واش وصلتوا لهاد الدرس ولا زعما فايتينو معطلين باش نشوف اني واش نخدم معكم ولا نحبس نبدا ندير التمارين امتحانات. يعني اي حاجه محتاجينها خليوها ليا في لي كومونتير. امتحانات يعني وصلتوا لهاد الصفحه مازال. دونك دابا غادي نشوفوا لا سيكونس 6 بالنسبه لهاد لا سيكونس هذه كيف ما كتشوفوا هنايا. لا سيكونس 6 صافي دابا هذه عندنا السيكونس الاخرى حيت فيها غادي يجي لا فين اي لا مورال دان كونط. بمعنى ان ملي غنسالي انا هاد لا سيكونس هادي فيها اكتيفيتي ليكتور لونغ ليكتور اورال اكري. ملي غنسالي خصني نخرج انني كنعرف نكتب لا فين. بما اننا درنا لو ديبي ودرنا لاكسيون دابا خصنا نتعلموا لا فين النهايه صافي ونجمعوا كونط كامله. في الامتحان الاستاذ يقدر يعطيكم انك تصايب لا فين بوحدها ولا كونط كامله ولا يعطيك مثلا دابا نبدا نعطيكم نماذج. يعطيك مثلا لو ديبي ولاكسيون يقول لك ايماجيني يعني تخيل لا فان من عندك. دونك دابا غادي نشوفوا لا فان اي لا مورال زائد لا مورال هي الحكمه. هو كل كونت كل قصه كنقراوها كنخرجوا بواحد الحكمه فيها واحد الحكمه. اذا في النهايه هي داك الحكمه هي كتكون مكتوبه هكا مكتوبه ولا حنا كنستنتجوها لراسنا. دونك دابا نشوفوا هاد لاكتيفيتي ليكتور ليغ لا فان دان كونت نقراو النهايه ديال الكونت. هادو عطاونا غير باش نفهموا يعني نعرفوا القصه كيفاش دايره ولكن اللي كيهمنا هو لا فان اللي غادي نقراوها. ولكن حنا باش نفهموا الاحداث كيفاش كدور كيفاش كتوصل للنهايه. دونك كيف ما ديما قبل ما نبداو الاستاذ يسولكم يعني ماشي نيش نمشي لكم لي كيسيون حتى كيدير واحد التمهيد كيسولكم يعني واحد مجموعه الاسئله على لو كونط ولا على هاد التكست التصويره لو تيتر عاد كندخلوا نقراو. دونك نشوفوا من بين الاسئله اللي ممكن يسولكم استاذ باش حتى يسولكم تكونوا عارفين تجاوبوا. هنا السؤال الاول قال لك كيل سون لي زينمي دو سوندريون. يعني نتايا كقصه ديجا عارفها سامعها قصه ديال سوندريلا. قالك شنو هما لي زينمي الاعداء. شكون هما الاعداء ديال سوندريون يعني ديجا اللي حنا شايفين من لي كونط من القصص من داكشي كنتفرجوا في الرسوم. دونك شكون هما الاعداء ديالها هما سي شكون هما خوتها ولكن ماشي خوتها يعني من امها وباها. يعني انا كنقول لهم بيل سور يعني نديرو نجيب لون اخر باش يبين لكم. بيل هنا الجواب بيل سور يعني هما خوتها ولكن ماشي من باها وامها. يعني من هو المراه اللي جات تزوج بها هي عندها بناتها. لا دوزيام كيستيون لا دوزيام كيستيون كو شيرش تيل. هاد خوتها هادو يعني اللي معاها باش الاب ديالها تزوج وحنا نشوفوا القصه هنا باش ما نحرق لكمش الاحداث. المهم هاد خوتها هادو ما معليش كيقلبوا كو شيرش تيل يعني il cherche à lui شنو بغاو ياديوها ما كيحملوهاش. دونك il cherche كيقلبوا. علاش كيقلبوا هاد خوتها مثلا نسولكم استاذ هنا il cherche à lui faire du mal. يعني هما كيقلبوا على شنو يأديوها à lui faire du mal. quelle est la source du texte. شنو هو مصدر ديال التكست. دونك لا سورس هي هذا هو المصدر ديال التكست. دونك شارل بيرول سوندريون ou la petite pantoufle de verre. دونك مصدر ديما المصدر هو هذا. منين خداو لينا هذا لوتور اللي قال لكم استاذ كيلوني لوتور هذا هو الكاتب. اول سميه كتكون هو الكاتب. المصدر هو هذا. يعني منين خداوها لينا دو ايتيغي سو كونت منين خداو لينا هذا لو كونت هذا من هنايا. يعني هذه هي القصه سميت القصه كامله. كو ريبريزونت ليماج. هاد ليماج هادي يسولكم استاذ يقول لكم اش كيبان لكم في التصويره شكون كتشوفوا. يعني اي واحد اي حاجه كتشوفها كتذكرها. يعني دابا حنا كنقراو هادشي لي كيسيون ديال باغاتكس يعني من برا ديال التكست مازال ما عارفينش شنو عندنا في التكست. يعني مثلا يقول لكم شنو كتقدم لكم هاد التصويره. هنايا شنو كيبان لنا في التصويره عندنا هنايا سوندريون عندنا
سوندريون وعندنا هاد لافي. هاد لافي هي ديك الجنيه الصغيره، يعني عندها واحد زعما قوه خارقه، كتخدم بداك لا باغيت ماجيك، بداك العصا السحريه، ولكن هي ماشي ديال الشر، هي ديال الخير، يعني هي لامي، هي الصديق. اذا هنا شنو كيبان لينا؟ عندنا سوندريون اي لافي. دابخي لو شابو، قال لك من خلال الشابو، هذا هو لو شابو، هذا هو لو شابو من هنايا، هادشي كله البديه سميتها شابو. شنو هو هاد لو شابو؟ شنو هو الدور ديالو؟ هاد لو شابو يلا دابا انا غنقرا غير النهايه، غنجي نقرا النهايه وانا ما عارفاش علاش كتهضر. كيعطيني هنايا شنو كان في البدايه، بحال كيعطيني الريزومي ديال الاحداث شنو وقع، باش انا ندخل صافي دخلنيش نكمل. يعني كيجيني هو كيعاود ليا راه هنايا وقع، وهادي وهادي دارت وهادي مشات، يعني كيعطيني الاختصار وكندخل، يعني كيعطيني دي زانفورماسيون وكيعطيني الريزومي على حسب. دونك قال لك من خلال هاد لو شابو، هذا السؤال ملي غتقراو لو شابو نقراوه بعدا باش نفهموا السؤال. دابا نبداو. سوندريون ne pouvait pas aller à un bal. سوندريون ما قدراتش تمشي للبال. شنو هي بال؟ حفله organisée par le prince، اللي منظمه par le prince، car il n'avait pas de vêtements، حيت ما عندهاش دي vêtements neufs، ما عندهاش حوايج جداد. une fée، يعني sa marraine qui avait pitié d'elle، شفقات عليها وبقات فيها داك لا في، يعني هاد الجنيه بقات فيها. شنو دارت؟ ليدا افوار دو بو فيتمون، ساعدتها باش يكون عندها حوايج زوينين. اي اون بير دو بونطوفل اون فير، ويكون عندها واحد بونطوفل يعني صباط اون فير. مي لوي دي دو ريفونير، ولكن شرطت عليها، قالت لها تولي ترجع افون مينوي، يعني قبل 12 الليل. Cendrillon ne se rappela le conseil، ما تذكرت لو conseil Cendrillon de la fée que vers le coup de minuit، ما تفكراتش كاع حتى ضربت 12 عاد تفكرات بلي راه قالت لها خصك ترجعي. En courant vers l'extérieur، بقات خارجه كتجري لبرا. elle perdait un pantoufle، طاح ليها واحد فرده من الصباط. que le prince récupéra، اللي خداها لو برانس. personne ne savait qu'elle était au bal، حتى واحد ما عارف بلي راه هي اللي كانت في لو بال. السؤال اللي ممكن يطرح لكم استاذ على لو شابو، يقول لك مثلا دابخي لو شابو، من خلال لو شابو، pourquoi سوندريون، علاش سوندريون ne pouvait pas aller au bal. من خلال لو شابو علاش سوندريون ما تقدرش تمشي لو بال، يعني علاش ما قدراتش تمشي لو بال، عادي انها تمشي. من خلال هادشي اللي قريناه في لو شابو شنو فهمتوا؟ دونك ما بغاش تمشي حيت خايفه، ما بغاش تمشي. دونك شنو علاش؟ كار il n'avait pas de vêtements neufs، هي ما قدرتش تمشي حيت ما عندهاش حوايج. حيت هي كار il n'avait pas de vêtements neufs، حيت هي ما عندهاش حوايج، داكشي علاش ما قدرتش تمشي لافيت. دونك دابا نكملوا نقراو التكست ديالنا. peu de jours après، يعني من ورا داكشي اللي طرا، دازت واحد الايام، هي ايام قليله. لو فيس دو روا في بوبليي ا سون دو ترومب، يعني اعلن كيل épouserait celle dont le pied serait bien juste، قال انه راه غادي يتزوج اللي رجليها جوست على بونطوفل، يعني تجي مقاده مع هاد لو بونطوفل، يعني يجي قدها. وكومونسا على سيي او برانسيس، بدا كيقيسوا للاميرات لي برانسيس. ensuite او duchesse et à toute la cour mais inutilement، ولكن بدون جدوى، حتى واحد ما جا قدو. on la porta chez les deux sœurs، داو عند خوتها، qui firent tout leur possible، داروا المستحيل pour faire entrer leurs pieds، باش يدخلوا رجليهم dans la pantoufle. mais ils ne purent en venir au bout، ولكن مبغاش تدخل لهم كاع رجليهم حتى للاخر. سوندريون كي لو ريغاردي، جالسه سوندريون كتشوف فيهم. et que reconnaît sa pantoufle، وعارفه بلي داك راه البونطوفل ديالها. دي en riant، قالت وهي كتضحك. que je vois c'est elle ne me serait pas bonne، يعني هي تايقه في راسها وقالت هادشي ما غاديش زعما ses sœurs se mirent à rire et à se moquer d'elle، قالت انا هادشي me serait pas bonne، ما غاديش يكون، يعني هي عارفه هادشي ديالها. le gentilhomme qui faisait l'essai de la pantoufle ayant regardé attentivement Cendrillon، هذاك اللي كيقيس ليهم بقى كيشوف حتى Cendrillon et la trouva fort belle، ولقاها زوينه. dit que cela était juste et qu'il avait ordre de l'essayer à toutes les filles، زعما راه عنده الاوامر باش يقيس لكاع البنات. il fait
asseoir Cendrillon, جلس Cendrillon et approchant la pantoufle de son pied وقرب البانطوفل من رجليها il vit qu'il y entrait sans peine لقى انه كيدخل بالزربة يعني facilement et qu'il y était juste comme de cire. L'étonnement des deux sœurs هذاك خوتها تصدموا تبعضوا في grand mais plus grand encore quand Cendrillon tira ولكن تزادوا تصدموا اكثر ملي Cendrillon tira sa poche جبدت من الجيب ديالها l'autre petite يعني هذاك الفردة الاخرى اللي بقات عندها et qu'il mit à son pied ولبستها في رجليها. Là-dessus arriva la marine جات دابا la marine عندها qui ayant donné un coup de sa baguette يعني حولتها بداك la baguette ديالها sur les habits de Cendrillon. Elle les fait devenir encore plus magnifique رائعة que tous les autres. Alors ces deux sœurs خوتها la reconnurent pour la belle personne qu'il avait vu au bal. نعرفوا بلي راه هي داك الشخص يعني اللي كانت زوينه في داك لو بال الحفله. ils se jetèrent à ses pieds تلاحوا على رجليها pour lui demander pardon باش تسمح ليهم de tous les mauvais traitements qui lui avaient fait souffrir يعني كاع داك العذاب اللي عذبوها. Cendrillon les releva هزاتهم et leur dit en les embrassant وقالت ليهم وهي زعما كتعنقهم كتبوسهم qu'elle leur pardonnait de bon cœur انها سمحتهم من قلبها et qu'il les priait de l'aimer bien toujours. On l'amena chez la jeune prince, pareil comme elle l'était. Il la trouva encore plus belle que jamais, يعني لقاها زوينة بزاف أحسن وحدة. Et peu de jours après هذا indicateur de temps. هذا ملي كنبغي ندير نهاية كنقول زعما فينالمون وأخيرا يعني هذا نهاية. هذا indicateur مؤشر الزمن ديال النهاية. عندنا il était une fois كندير بها البداية. عندنا un jour ولا un matin un soir كندخل بها لاكسيون. عندي un peu de jours يعني صافي بحال شي فيلم كيكتب لك بعد مرور شهر بعد مرور 6 أيام يعني صافي هذيك كتعلن على النهاية. il l'épousa تزوج بها. Cendrillon qui était aussi bonne que belle يعني هي بون يعني جيدة قلبها طيب يعني بحال بون بحال بيل في لوجي سكنات سي دو سور او بالي معاها في القصر الى ماريا وزوجتهم دي لو جور ميم في نفس النهار ادو دو غران سينيور دو لاكور وزوجتهم حتى هي بهذوك لي غران سينيور اللي كاينين في لاكور. دونك نشوفوا دابا لي كيستيون. قال لك جو شيرش dans un dictionnaire le sens des mots et les expressions suivantes. شنو هو المعنى ديال ترومب؟ هذاك باش جا قال لك هذاك في بوبليي بحال هذاك البراح كيجي وكيدير بالترومب ديالو يعني بحال داك واحد الآلة هي واحد الآلة كيبقاو يبرحوا بها بحال المزمار دايره ولا بحال هكا ملويه بحال داك ديال بحال هذاك لي ديفونس ديال لي فون بحال الانياب ديال الفيل دايره بحال هكاك داك الترومب. هذه شنو هي؟ انسترومون دو ميوزيك. inutilement شنو هي inutilement؟ هي بدون جدوى. هي مي inutilement هي بدون جدوى يعني التفسير ديالها قالك نعطي شي كلمه اخرى. نقول مثلا en vain يعني en vain هي بدون جدوى. sans peine دخلت يعني داكشي قالك دخل رجليها sans peine بالزربه يعني غنكتبوا بالزربه يعني sans peine بدون عذاب يعني facilement. لوجي شنو هي لوجي؟ هي باش سكنتهم معاها يعني سيجورني مثلا يبقاو معاها. je relève les personnages cités dans le texte. شنو هما لي بيرسوناج اللي عندنا في هذا لو تكست هذا كامل؟ دونك لي بيرسوناج عندنا سوندريون كتبوهم هنايا كاع لي بيرسوناج اللي تذكروا في التكست. سوندريون عندنا لا في عندنا لو برنس. شنو اخر؟ هنا ملي كيقول لك بيرسوناج سيتي اللي تذكروا بمعنى انك تذكر كل شيء يعني لي برينسيس لي دوشيس لي دو سور لو جونتيوم هذاك اللي كل شيء. دونك لي برينسيس صافي. نشوفوا هنايا اوتر كيسيون هنا باش ما نتعطلش عليكم ديجا كتبتهم.
نشرح لكم les questions. هنا قال لك je relève l'indicateur de temps qui annonce la fin du compte. شنو هو المؤشر ديال الزمن اللي كيعلن لي على النهاية، هو دا اللي قلت لكم دابا. peu de jours après. Je cite toutes les femmes qui ont essayé la pantoufle. كاع العيالات ولا les femmes اللي قيسوا البانطوفل. les princesses, les duchesses, les deux sœurs. Je relève dans le texte ce qui justifie la confiance de Cendrillon en elle-même. نجبد من التكست اللي كيبين ليا لا كونفيونس، الثقه ديال سندريون في نفسها. هي باش بقات جالسه وكتضحك وقالت لهم que je vois si elle ne me serait pas bonne. هذه اللي قالت هنايا هي هذه، هي que je vois si elle ne me serait pas bonne. Je précise le rôle de la marine. شنو هو الدور ديال لا مارين؟ يعني ديك لافي، ديك الجنيه الصغيره. dans cette partie du conte، يعني شنو هو الدور ديالها؟ الدور ديالها كانت ساعدت il aida Cendrillon، ساعدت Cendrillon à avoir de beaux vêtements باش يكون عنده حوايج زوينين et une paire de pantoufles en verre، يعني وصباط en verre ديال الزاج، ماشي زاج وانما هذاك اللي كيلمع. je recoupais le nom de l'objet. شنو هو الشيء qu'elle a utilisé pour aider Cendrillon؟ هذيك لا مارين شنو استعملت باش تعاون سندريون؟ استعملت داك العصا السحريه ديالها، هي هذه لا باغيت ماجيك. يعني هنا نكتبوا ماجيك، كملوا ماجيك نكتبوها. هنا قال لك جو ريليف لي مون اي لي اكسبرسيون كي دون بلو دو فالور فيزيك و مورال ا سندريون. يعني شنو هو الفالور فيزيك؟ شنو قالوا انها يعني شي حاجه الوصف اللي وصفوها فيزيكمون، يعني جسد. قالوا بيل وقالوا بتي بيي، يعني عندها رجليها صغار باش دخل لها داك الصباط دغيا. في المورال يعني في الكاركتير ديالها داكشي اللي ما كيبانش سكي انفيزيبل، انها بون يعني جيده، يعني بون كور يعني قلبها بيض. هنا قال لك جو ديغاج ليكسيك بوزيتيف دو لا فين دو سو كونت. كان عندنا تا مارياج، يعني اي مصطلحات اللي هما بوزيتيف انا ايجابيين. يعني في لو كونت عندنا مارياج، عندنا بيل، مانيفيك اتسيتيرا. يعني اي كلمه هي زوينه في التكست كدل على شي حاجه اللي هي ايجابيه تكتبوها هنا. هنا عطاونا جو روتيان، قال لك انديكاتور تومبوريل كي انونس لا فين دو كونت. عطاونا اكزامبل مثلا شنو هو الانديكاتور مؤشر اللي كيعلن على النهايه. بو دو جور ابري لانترفونسيون دو لامي. شكون هو لامي؟ الصديق اللي دخل. لا مارين هي لافي. شنو هو لوبجي ايتيليزي؟ شنو استعملت اون باغيت. الشون ليكسيكال ديال البونور السعاده هو بوتي، جمال، مارياج. اي كلمه زوينه في النص كتدل على البونور السعاده كتكتبوها هنايا. هنايا شنو قال لك؟ جو ريزوم لا فين دو كونت. قالك عندي الريزومي، يعني نلخص النهايه ديال الكونت اما فاسون بطريقتي، يعني هذيك النهايه نلخصها في واحد سطر ولا جوج سطوره نهايه. هنا قال لك شو اكزامبل اللي عطيت؟ Cendrillon va à la cour pour se marier avec le prince. زعما في الاخر صافي مشات لاكور، يعني مشات لهداك البالي القصر باش تزوج بالامير لو برانس. اي ماريا سي بيل سور، وزوجت حتى خوتها ا دو غران بيل. ماشي بيل هما زوينين، بيل يعني ماشي خوتها من امها وباها، يعني خوتها ديال باها ديال امها. ا دو غران سينيور دو لا كور. دونك هذا هو الريزومي ديالنا.